وسهلا بكل البنات اللي متابعيني او اول مره يشوفوني. معاكم رضوى جلال وحلقه جديده هنا في القناه. والنهارده هعلمكم حاجه مهمه جدا بنات كتير مش بتعرفها او بتعملها بالتقريب وبتسبب مشاكل في الاوردرز اونلاين، خاصه وهي مقاسنا في الفساتين. ليش معنى فساتين هتعرفوا في الحلقه. بس قبل كل حاجه، لو انتم مش مشتركين في القناه يا ريت تشتركوا وتفعلوا الجرس، وما تنسوش كل الفساتين اللي هوريها في الحلقه موجوده تحت في صندوق الوصف. الفساتين الروابط بتاعتها عشان اللي بيسأل. ويلا ندخل. زي ما شفتوا في فيديو الانترو انا وريتكم الفستان بشكل يعني كامل. هو فستان مثلا ده تمام، دي خامة مثلا دي غير مطاطية، فالمقاس لازم يجي بالظبط تمام. يعني مش بالظبط بس يعني ما ينفعش ان انا اقول الكلمة الشهيرة هو بيلبس كم كيلو، لا، المفروض المقاسات بتبقى بالظبط. احنا بقى ايه اهم مقاسين في اي فستان؟ يعني مثلا ده انا بلبس كده 42، طوله كده 145 105 طوله كده يعتبر 155. الخامة اللي انا لابساها دي هي شبه الجبور او قطن او دانتيل، نقدر نقول انه ناشف شوية، وبس طبقة واحدة بطانة اهي تمام زي ما انتم شايفين. حبيت ادمج عليه اللون الاخضر اللي هو الاخضر الزيتوني، هو باين شويه في الاضاءه اغمق، بس انا هقرب لكم وهوريكم ازاي ان هو لون فاتح. والتفاصيل اهي. فستان ده مقاس 42. لو خدتوا بالكم ايه اكتر حاجه في الشيبنج عندي لازم تبقى بالظبط، هو طبعا الصدر. يعني انا عندي مقاس الصدر بيبقى ازيد من مقاس الموديل يمكن 3-4 سنتي من الباقي السايزز. والخصر بشكل عام عند اغلب البنات هو اهم مقاس، بالذات مثلا مع واحده تكون انجبت وهكذا، فما ينفعش ابدا نقول بالوزن، لا. يعني هو مثلا خصر ال 42 وصدر 42، وانا هوريكم دلوقتي في اخر الحلقه ازاي نقيس بالظبط مقاسات عليا وعلى المانيكان، ازاي بنعمل الحركه دي او انتي تقيسي نفسك ازاي. ولكن انا خلاص انا عارفه ان انا الطول ده يعتبر ان انا لازم البس عليه كعب اللي هو 155، ما عنديش فيه مشكله، مناسب للبنات الطوال. وحتى البنات القصيره لو هي مليانه شويه، عاده لو عندك هبس عاليه او جناب الفستان بيقوم يقصر سنه كده، شايفين؟ بس هو الاجمل اصلا الفستان ده انه يتلبس بكعب زي ما انا عامله تمام. الفستان اللي بعد كده زي ما انتم شايفين اهو، ده برضو مقاس 42، بس شايفين بقى فيه فرق شويه، حتى هتلاقوها في جدول المقاسات هتلاقوا في اختلاف، ان هنا في شويه مقاس مع الصدر سنه، والكم قصه الكم نفسها فيها قصه فمديها شويه مقاس. وكمان الوسط شيفون 145 الطول اعتقد، وطبقتين متبطن كامل وبليسي، يعني الشيفون مكسر. هوريه لكم لون هي عبارة عن وردات كده اهي، وردات كتير مضغوطة، اللون فظيع. الاحلى طبعا ممكن الواحد يلبس سكارف اللون ده او بس نفس لون الفستان، فانا ظبطت اللون التاني اللي هو اللون جميل جدا وقد ايه رومانسي ورقيق، والكم هنا فيه زي استك كده كامل. بس زي ما قلت لكم ده تقيسه برضو زي التاني 42، بس ده ممكن شويه يلبس اكتر ومناسب اغلب الاجسام. بيكون اكتر مناسب لو حد شويه من فوق قليل ومن تحت عريض، ده يمشي معاه جدا، لانه بصوا شايفه لو حد اعرض شويه مني ازاي برضو هيعمل يعني زي توازن. لان البليسيهات هنا مع القصه اللي فوق شويه مديه عرض سنه، فهتظبط. هو معاه حزام، وممكن طبعا تلبسي له حزام تاني لو تحبي. انا في فساتين ساعات في الشوتينج بغير، في فساتين ساعات في الشوتينج بغير وبلبس حزام مختلف عن الحزام الاساسي. المقاس بنطلع 4 سنتي، يعني 42 هتلاقوا 44 ازيد 4 سنتي في الوسط والخصر، وهكذا 46. واحلى حاجه في موقع اي نور ان انتوا بتلاقوا كل مقاس في الجدول موجود، المقاس نفسه، يعني موجود المقاس بتاع الموديل، مش بتزودوا من نفسكم.
فدي ميزه كويسه جدا، على عكس بعض المواقع التانية انت بتضطري انك تعملي العمليه المحاسبيه دي، ففي ناس ما بتعرفش وبتتلخبط فبتجيب مقاس غلط. الفستان اللي بعد كده ده جه عليه كومنتات كتير جدا بالانستجرام. زي ما انتم شايفين هو خامته خامه كده شبه الكريب، وعملت عليه الحجاب التركي. طبعا ممكن تلبسوا عليه اي حجاب، ممكن تلبسوا روز، بس انا حسيت ان الشكل كده رويل قوي. هو كحلي غامق، والحزام برضو بيضيق، بس انتوا الحزام لازم يضيق قوي عشان يثبت، يعني تضيقوه قوي بعدين تحطوه. لو حد رفيع ممكن يحطه هنا كمان او يثبته، او ممكن تعملوا الحركه دي. انا بعملها ساعات اهو كده، بحس انه ما يبقاش طالع تمام، اللي هو بيبقى بالضغط، ما بيبقاش فيه زي ده سوسته من ورا، والادوار دي متوصله بحاجه، وفي تحت زي بطانه. مش شتوي ومش صيفي، يعني يمشي كده يمشي كده حسب احساسك بالحراره، بس هو مش خفيف، يعني اقدر اقول ان هو مش خفيف، يعني مناسب اكتر لو حد عنده برد او يعني ما بيحبش يحس ان لابس حاجه خفيفه، ممكن يكون ده مناسب اكتر ليه. والحاجات التانية الخفيفة تقدروا طبعا تلبسوا من تحتها حاجة. وطبعا هو لو حد مثلا عنده من هنا زي جناب او حاجة مش افضل شيء، الا لو كانت بسيطة قوي تمام. وبيدي كمان احساس طول. طبعا هو احلى حاجة فينا بتيجوا تلفوا بتلاقوا الحاجات دي بتتحرك. ومقاساته زي التانيين هتلاقوها محطوطة بالسنتيمترز، هو برضو زي التاني بس حوالي 150 سنتي تقريبا. وفستان بعد كده اللون ده حقيقي يعني نادر جدا، انا بعشقه. انا بحس ان اللون البني مظلوم، هو احلى من ان احنا ما نلبسوش كتير، وخاصة مع الخريف رائع، والشتاء يعني مش شتاء قوي بس يعني خريفي واول الشتاء. انا هوريكم تفاصيله بقى الفستان ده. وكمان بقى في حاجة مهمة جدا في التقييس لازم اقولها في الموديل ده. بصوا يا جماعة، اللي عنده مقاس الصدر كبير ودايما بيتعقد في اي فساتين مقفوله، دايما يختار الحاجات اللي بالمنظر ده. الكروازيه ده انسب حاجه للصدر الكبير. بصوا معانا مساحه كام، يعني ده 42 لو بس انت عندك هو مشكله في الصدر، يعني مقاس الوسط ظابط، يعني حتى مقاس الوسط عنده يعني ممكن 40 كمان يلبسني. 40 في اي موديل تاني مستحيل يلبسني، لكن الموديل ده يظبط معايا. ليه؟ عشان التقييس هنا الكروازيه اللي في الدرس ياخد شويه من مقاس صدر، يعني يديكي في الصدر سنتيمترز اكبر. فاللي عندهم دايما مقاس الصدر كبير يحاولوا يشتروا موديلات تكون فيها قصه في منطقه الصدر، الصدر يكون كروازيه مش مقفول، او يكون مثلا باستك وفي زي اللي هو الشيفون. تاني واحد اللي انا وريته لكم يكون هو القصه فيها شويه سبيس في الصدر. ليه؟ لان هي بيبقى فيها سنتيمترز اكتر، يعني انت بتتحكمي الصدر مفتوح مش مقفول. يعني ده بصوا الصدر مفتوح فشويه ده تلبيسه اوريدي واسع، وهي في جزء من موديلات موقع اينور تلبسها واسع وضيق، يعني قالب واسع وقالب ضيق، بس هو ما بيبقى مكتوب في السنتيمتر زي ما قلت لكم. انتوا لازم تشوفوا مقاس الصدر ومقاس الخصر خاصه، لان هم دول الاكتر. وهو في هنا هو في شويه زي ما نقول مطاطيه خفيفه قوي. الخامه اللي هي قلبه على كريب شويه، هوريكم شبه شويه خامات البليزرز بس مش بتحرر قوي، يعني مش حاره. يعني ساعات انا كنت بشتري من مواقع معروفه بتبقى الخامه شبيهه لدي، بس ما تفهموش بتبقى صناعيه لدرجه انك تحطيها على جسمك تحسي ان جسمك اكن في عليه نار. لكن لا ما شاء الله الخامه مش فيها الاحساس ده، ما فيهاش الاحساس اللي هو الاريتيتنج ده، ان في ناس اجسامها ما بتتحملش. بس نصيحه لو انت فيكي الموضوع ده في اي حاجه، لو الخامه مش قطنيه البسي انت من تحت زي قميص نوم او تلبيسه. وانا ان شاء الله في الحلقات الجايه هعمل لكم حلقه مخصوص ازاي تلبسوا حاجات من تحت تديكوا جسم شكل ارشق، وتديكوا كمان نوع من انواع المرونه، تبقي لابسه فستان مش متضرره. الفستان اللي بعد كده اهو الاخضر ده خامه بقى قماش، هو بيجي معاه حزام، بس انا لما صورته في الانستجرام الناس اللي شافت ما صورته في الانستجرام حطيت له حزام جلد بني. انا احب اكتر انه يبقى عليه جلد بني عشان يبقى ماشي مع الهيل وماشي مع السكارف والشنطه كلها بني وبتظهره اكتر. فدي بترجع بقى بالشخص التاني. في ناس لا تحب تفضل لابسه الحزام السيمبل بتاع الفستان. هنا بقى الملحوظه كنت عايزه اقولها لكم في التقييس. بصوا ده عشان قماشه
القص اصلا الصدر بالظبط. بصوا انا من الجنب اهو، بصوا شايفين، هوريها لكم من الجنب عشان اهو شايفين، مينفعش ابدا. ده 42 يعني بالظبط عليا، يعني ما ينفعش خالص مثلا يكون حد عنده محيط الصدر كبير وياخد مقاس مثلا اصغر منه كده، لكن يكون ظابط. بس انا زي ما قلت لكم هو تقيس كل جسم. يعني في ناس عندها الهبس هي اللي مشكله، في ناس عندها الخصر هو اللي مشكله في قياساتها، في ناس عندها الصدر هو اللي مشكله في قياساتها. فانت اي بنت في العادي، احنا مش كلنا جسمنا بيرفكت، احنا مش موديلز يعني. حتى المودلز اصلا مين قال ان جسمهم بيرفكت؟ هو عروق يعني، اعراق وبشر وكده. بس الباترون بيبقى حاطط على جسم مثلا، مش نقول مثالي بس جسم معين، يعني دايما بيبقى حاطط انه اكن الخصر كذا واكن الوسط كذا وكأن الهبس كذا. ففي الاغلب كل حد فينا بياخد المقاس اللي يظبط معاه شكلا. وفي ناس بتبقى عندها الموضوع بقى يعني صعب شويه، فبيضطروا بقى ينقوا موديلات سبيشال. خامة الفستان قطنيه تمام، هو 1 لاير مش محتاج بطانه. قماشته ظريفه خريفيه، الالوان خريفيه، لكن الخامه نفسها مش بتحرر قطن يعني يا جماعه. القطن ليه مكان عند الناس. وهوريكم بقى خلاص، انا كده وريتكم الفساتين، انا دلوقتي هوريكم على المانيكان هنقيس ازاي بالظبط. زي ما قلت لكم على سبيل المثال الفستان ده من اضيقهم 240، يعني ده لو انا مثلا ممكن اجيب 44، ممكن اجيب 42 حسب عايزاه سليم عليا ولا عايزاه شويه في وسع. بس اوكي 42 داخل فيا، لكن في ناس ما تحبش تبقى من هنا يعني مش مستريحه، فلازم تراجع مقاس الصدر. انا هوريكم ازاي انا بقيس على المانيكان وبقيس على نفسي. اول شيء اهو دي وحده سنتيمترز، ممكن تكون عندك اوكي، مش عندك انت ممكن تعملي حاجه تانية، انك تجيبي تفتحي اونلاين او يبقى عندك متر عادي اللي موجود في كل البيوت، وتجيبي اي حزام عندك او اي قماشه او اي خيط وتقيسي عليه، فتعرفي ان المتر كذا، وترجعي تاني تقيسي على المتر بتاع قياس البيت. بس اذا قدرتي تجيبيه من اي مكان، اي مكتبه اي خردوات، اي سوبر ماركت، اي موقع اونلاين، هتلاقي عنده ده، بتبقى جايه تقريبا مع السات بتاعه الخياطه، او بتكون بتتباع لوحدها حسب الدوله اللي انت فيها، هتطلعي اسمها باللغه اللي انت فيها وهكذا. ان في ناس كتير بتبقى عايشه بره فبيبقوا مش عارفين اسم الشيء، بتجيبوها بتلاقوها اكيد في الموقع في المستلزمات وهكذا. فبشكل عام انا بقيس بالسنتيمتر والموقع موجود عليه بالسنتيمتر. انت لو بتقيسي لنفسك انت هتقيسي، في ناس ممكن تقيس كتفها لو انت حابه، بس في الاغلب لو انت عندك المنطقه اللي فوق اوريدي كبيره فمش هتحتاجي الكتف. فبس هنبتدي من منطقه الصدر، اهم مقاسين في اي فستان الصدر والوسط. ليه؟ لان في الاغلب الفستان بيبقى من تحت واسع اهو تمام. هنا ده مثلا قايس الصدر اوكي، عامل اوكي 96 سنتي تمام. نقيس الخصر تمام ماشي. ماشي الخصر ده 74 او 73. نيجي تعالي شوفوا مثلا ده يعتبر مقاس 2، يبقى انا كده مقاسي ايه 42 زي ما قلت لكم. هنا مثلا نقدر نقول 70 سنتي تمام. وتقييس الصدر طالع 90 سنتي، ده مقاس 38. انتوا بقى بتراجعوا الجدول بتلاقوا كل موديل الكاتب المقاسات. بالنسبه لطول الفستان عندك حاجه من اتنين، يا هتجيبي اي قطعه اي فستان عندك علقيه وتقيسي طوله عشان تعرفي انت ايه الطول اللي ما بتحبيش اقل منه. يعني انت ممكن يكون انا زي ما قلت لكم فساتين الكعب دي فساتين، ده فستان اقصر يعني مش لازم يتلبس عليه كعب اوكي. ففي الاغلب بيبقى 145، ساعات في فساتين بتبقى اقل 143. الناس الطويله يعني انا طولي 172 فشويه بيبقى عندي مشكله في الموضوع ده، ان في قطع بتبقى اقصر من اللازم اوكي، بضطر البس عليها ستايل معين، كعب معين، بوت وهكذا. يمكن انا مش حابه ده، فتكوني عارفه طول القطع، انت عارفه ان في طول معين انا ما بحبش تحته، والعكس صحيح. في الاغلب في بنات مثلا لا بالنسبه لها انها توصل طول القطعه ل 155 وهكذا هيلزمها انها تلبس كعب او يلزمها انها تقصره، فهي من الاول عارفه ان هي بتحب اكتر الفساتين اللي بتبقى قصيره 145 140 وهكذا. فعشان كده بس طول القطعه، فانت بس عارفه مقاس خصرك مقاس وسطك، انت كده هتحسي بسلاسه. مستحيل نقول يا جماعه ده بيلبس كام كيلو
انا ممكن اقول لو قلت لك رقم وزني مش هتصدقي، على مقاس الطول، على مقاس العرض. يعني كل انسان فينا توزيعه الدهون في جسمه بتختلف في توزيع المناطق، في الاغلب مش شرط يكون معناه ان هو يلبس نفس المقاس. فعشان كده ما نقسي بالوزن، ما بنقسي بالشبه، قيسي بالمزوره سنتيمترز هتشتري وانتي مطمنه. واتمنى تكون الحلقه عجبتكم. ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس، اكتبوا لي تحت اسئلتكم وايه حاجات تانية ليها علاقه باللبس بشكل عام، نعملها حلقات مخصوصه نصايح. واشوفكم على خير، باي باي.